عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال لانفورماتيك دو جيستيون دو سيمستر 4. بالنسبة لهاد لانفورماتيك دو جيستيون المهم غنخدم أنا الإكسل. المهم غنبدا بالإكسل هو الأول. الإكسل يعني غنبقى نخدم دي تي دي يعني براتيك ديريكتومون براتيك. دونك اليوم البارتي ام اللي غيكون فيها تي دي رقم واحد ديال الإكسل اللي غنشرح لكم فيه الفونكسيون ستاتيستيك كتكون في الاكسل، يعني كيفاش ممكن اني نخدم واحد ليكزيرسيس ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف بالاكسل. يعني عندنا غنخدم لوكا مثلا ديال هاد طابلو لي ولا طابلو انديفيديال. عندنا دو فاريابل، فاريابل ايغريك وفاريابل اكس، هما لي فالور ديالهم. ديجا نتوما قريتو في الاس 1 في ستاتيستيك ديسكريبتيف، من قريتو ستاتيستيك دو فاريابل، درتو العلاقات لي فورمول كيفاش كنحسبوا لا مويان، الفاريونس، لي كارتيب، الكوفاريونس، الكوفيسيون دو كوريلاسيون. هادشي بالبراتيك كتعرفوا. دابا غنوريكم كيفاش تخدموا به بالاكسل. يعني حتى الا كان عندكم شي تمرين مثلا ستاتيستيك ديسكريبتيف، ولا مثلا كنتو كتخدموا ليكونوميتري باغ اكزومبل، الناس اللي كيقراو ليكونوميتري يقراو ان شاء الله ليكونوميتري في اس 5 ولا اس 6، كيتعطاكم دي زيكزيرس بحال هكا. يعني كيكونوا لي دوني بزاف. المهم هنا عطيت غير 6 ديال لي دوني، كيكونوا لي دوني بزاف، طابلو كيكون فيه لي كثرت لي زوبسيرفاسيون. المهم كيجيكم صعيب انكم تخدموه هكا مانيولمون. ممكن انكم تخدموا بالاكسل. الاكسل كيعطيكم لي كالكيل اكزاكت. دونك حنا نحسبوا لا موين دو اكس ولا موين دو ايغريك، لا فاريونس دو اكس ولا فاريونس دو ايغريك، لي كارتيب دو اكس ولي كارتيب دو ايغريك، الكوفاريونس اونتر اكس و ايغريك اي لو كوفيسيون دو كوريلاسيون ار. المهم غنوريكم كلشي كيفاش تخدموا. دونك ها هو. دونك اول حاجه غنديرو غادي نمشيو ليكسل. ها هو ليكسل، هذا هو ليكسل اللي عندي. راه كتشوفوا الفونكسيون هما فونكسيون ستاتيستيك. المهم غادي نخليها ابري، نجيو غير لهنا عادي. هنا سميتو غنرسم داك الطابلو. ضروري خاصكم هاد الطابلو هذا ترسمو في الاكسل، راه ساهل تري سامبل. دونك غنوريكم الطريقه دابا. دونك اول حاجه هاد الطابلو هذا غنطراسيو في الاكسل. غنمشي للاكسل، غنجي هنا غندير ايغريك، تحتو هنا غندير اكس، نحسب. المهم عندي هنا 6 ديال لي كولون. نجي لهنا نحسب 6 ديال لي كولون. المهم بعدا 7، ها 2، ها 4، ها 6. داكوغ. ندير نكليكي لا دغوات، نمشي فورما دو سيلوي، غنختار نمشي للبوردور. هاد البوردور غتمشيو للبوردور، تكليكيو على هادي كونتور بوي انتيريور. داكوغ. ونختار لو كومبليساج يعني اللون. مثلا انا بغيت ندير اللون ديال هكذا صفر، هذا بغيت نديرو صفر. المهم كله غيجيني صفر ياك. انا بغيت ندير هادي بلون بحدها، كنختار غير هاد جوج تيديرو بحال هكذا. كنسيليكسيونيو هادو، كتكليكو لا دغوات فورما سولي، اختار اللون. مثلا بغيت ندير هاد اللون هذا، ندير هكذا. دونك يخرج ليا. دونك انا بغيت ندير ان هاد الكتابه تجي انتيريور، غنسيليكسيوني كلشي، غنختار هنا لالينيومون سونطري، نختار مثلا نزيد في لاطاي، ونزيد في لاطاي ونختار مثلا كرا. ها هو داكوغ. ونجي ندير لي فالور اللي عندي هنا، نكتبهم 10 14 24 نكتب. دونك عندنا 10 14 24، عندي 30 38 40 30 38 40. هادو بوغ ايغري. شوفو ديال اكس هما 2 3 6 8. دونك عندنا 2 3 6 8. عندنا 10 10 10 جوج المرات 10 10. دونك ها هو الطابلو رسمته. دابا اول حاجه انا بغيت نحسبها هو السؤال الاول، قال لي كالكيلي لا موين ديال اكس ولا موين دو ايغال. نجي ندير هنا، نجي هنا ندير بحال هكذا.
موين دو اكس ميم شوز، غنختار 4 ديال لي سولي، يعني جوج هنا وجوج هنا. فورميل فورما بوردور ديما كونتور و انتيريور. لو رومبليساج ندير مثلا هاد اللون، مثلا اختارت انا هاد اللون هذا، اوكي هكذا. نجي هذا تا هو، هاد الجوج هادو نديرهم بواحد اللون مغاير، علاش؟ باش يكون واحد لا ديفيرونسياسيون. نختار مثلا اللون باغ اكزومبل هذا، ها هو. دونك هنا نديرو نكتبو مثلا موين اكس، هنايا موين اكغيك، موين دو اكغيك. دونك لا ميم شوز باش نديرو مثلا غرا، كنجي لالينيومون سونطري هنا غرا، ونزيد شويه في هذا بحال هكذا. دابا نجي الكالكول، كنجي الموين دو اكس، كنكليكي على هاد لا سولي هنا، كنكليكي عليها، كنجي لي فورميل، كنمشي للفورميل هنا، كنختار بلي دو فونكسيون، كنختار فونكسيون ستاتيستيك، وكنقلب هنايا على لا موين، فين جايه موين، موين ها هي موين، شفتوها؟ نقدر نكتبها ديريكتومون، نقدر نكتب تساوي موين ونكتب عادي، ولكن نقدر نمشي للفونكسيون. دونك موين ها هي كتجي هادي موين، كنجي لهنا كنختار بنحسب لي موين دو اكس، كنسيليكسيوني هادي، شوف كتجيو من هنا كنسيليكسيونيها كلها هكذا، وكندير هادي بلا ما نديرهاش، حيت انا كنحسبو غير موين دو اكس، كندير اوكي. ها هو خرج لي موين دو اكس 6.5 ديال اكس هذا. لا ميم شوز غندير ايكغيك، نجي لا سولي دو ايكغيك، نمشي لبلي دو فونكسيون، فونكسيون ستاتيستيك، نختار موين، ها هو. انا بغيت ديال ايكغيك، غنسيليكسيوني هادشي ديال ايكغيك، هاد لي فالور دو ايكغيك، وندير اوكي. هنا ما كندير والو، ندير اوكي. ها هو خرج ليا لي موين دو ايكغيك هو 26. دابا جاوبت على السؤال الاول، داكوغ. دابا السؤال الثاني، السؤال الثاني اللي قال لك كالكيلي لا فاريونس دو اكس ولا فاريونس دو ايكغيك. لا ميم شوز، غنجي لهنا تحتو غنختارهم بكسبهم بجوج. لا ميم شوز، غنسيليكسيوني فورما دو سولي، ندير البوردور كونتور و انتيريور. لو رومبليساج المهم هذا اللي درت قبيله، ها هما. دابا هذا نديرو بواحد اللون مخير على هذا باش يكون واحد لا ديفيرونسياسيون. ميم شوز فورما دو سولي، هذا مقاد، نشوف مثلا نديرو هاد اللون هذا، ها هو. هنا نكتبو فاريونس دو اكس، وهنا فاريونس دو ايكغيك. لا ميم شوز نديرو سيليكسيوني هادو اكوي، هنا لالينيومون سونطري غرا، ونزيد في لا طاي. دابا نحسب لا فاريونس دو اكس. كيفاش كتحسب لا فاريونس؟ تنسيليكسيوني هاد لا سولي، داكوغ، كتمشيو للفورمول بلي دو فونكسيون، كتمشيو للستاتيستيك، فونكسيون ستاتيستيك، كتقلبو على لا فاريونس فار، قلبو على لا فاريونس. فين جات لا فاريونس؟ فاريونس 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 فاريونس، ها هي فاريونس ستاتيستيك، كليكي عليها. انا بغيت نحسب لا فاريونس دو اكس، نسيليكسيوني هادو لي نومبر ديال اكس ديريكتومون صافي، هنا ما كنديرو والو، كنديرو اوكي. ها هو لا فاريونس اللي هي 11.9. لا ميم شوز غنديرو مع لا فاريونس دو ايكغيك، غنسيليكسيوني لا سولي، غنمشي بلي دو فونكسيون، فونكسيون ستاتيستيك، نمشي نقلب على فاريونس ستاتيستيك، فاريونس ستاتيستيك، فاريونس ستاتيستيك، ها هو فاريونس ستاتيستيك هذا. كنسيليكسيوني لي نومبر دو ايكغيك، كنحسب لا فاريونس دو ايكغيك، هاني حسبتو. ها هو حسبنا لا فاريونس دو ايكغيك، خرج لينا 152 فيه. نمشيو دابا لكيسيون 3، كالكيلي لي كارتيب دو اكس و لي كارتيب دو ايكغيك. المهم لا ميم شوز، نختارو سولي، جبتو مثلا هنا
l'écart type de X, même chose, droit, format de cellule, le bordure, contour au intérieur, ou le remplissage des manus اللون هذا. دونك دابا نسيليكسيوني هادو ندير لهم واحد اللون ديفيرون. هنايا مثلا ندير لهم هذا. دونك بغينا l'écart type de X و l'écart type de Y. l'écart type de X, l'écart type de Y. دونك نعطينا واحد السمية écart type X, écart type Y. المهم sélectionner هاد السوجي accueil ديما l'alignement centré gras نزيد لا طاي ديال البوليس. نبداو بليكار تيب دو اكس. نختار لا سيلول هنا نجي بلي دو فونكسيون ستاتيستيك نختار ليكار تيب. ها هو غتختاروا ليكار تيب ستاندار. هذا ليكار تيب ستاندار. حنا بغينا نحسبوا ليكار تيب دو اكس يعني نسيليكسيوني لي نومبر ديال اكس تو لي نومبر ديال اكس هكا كيتسيليكسيونا ندير اوكي. ها هو 3 المهم كيعطيك هكذا 3.4 داك سيتيرا. لا ميم شوز غنديرو إيكغيك. نختار بلي دو فونكسيون ستاتيستيك écart type standard ونسيليكسيوني لي فالور دو إيكغيك ندير اوكي. ها حنا حسبنا l'écart type ديال إيكغيك. نمشيو للسؤال سويفون هو الكوفاريونس. كوفاريونس علاقة وحدة صافي. الكوفاريونس والسؤال الآخر اللي تابعو ار. دونك نبداو بعدا بالكوفاريونس هو الأول. covariance هنا نختار واحد هنا 3 format de cellule bordure toujours هنا دي remplissage نفس اللون نديرو. هادي نديرها واحد اللون مغاير باش تبان وحده صافي. format de cellule مثلا ندير هذا هنا covariance x y. المهم نديرو سيليكسيون هذا ندير l'alignement centré gras ونزيد في البوليس. كيفاش نحسب الكوفاريونس؟ نجي لهنا نسيليكسيون هاد السيلول نمشي للفورمول ابلي دو فونكسيون نمشي لفونكسيون ستاتيستيك ونقلب على الكوفاريونس. كاين الكوفاريونس هنا كوفاريونس ها هو الكوفاريونس ستاندار. غنسيليكسيوني هذا الاول هنا هاد الكوفاريونس بين اكس و ايكغيك هنا الماتريس الاولى ديال اكس. ابخي هادي ديال ايكغيك هنا. قبل نمسح هاد ستاندار نخلي غير كوفاريونس نمسح ستاندار نخلو غير كوفاريونس نمسحو ستاندار بحال هكذا داكوغ. ديرو اوكي. المهم الماتريس الاولى كتختاروا هاد اللين كيما كسبقتو اكس ولا ايكغيك بحال كتثبت ديروا هذا. ابخي كتسيليكسيوني هذا وكتمسحو ديك ستاندار داكوغ وكديروا اوكي. اخرج لي يكون كوفاريونس 35.33. دونك هذا هو الكوفاريونس اكس ايكغيك. بقى لينا اخر سؤال اللي هو الكوفيسيون دو كوريلاسيون ار. دونك لا ميم شوز نسيليكسيون هنا format de cellule bordure contour à l'intérieur le remplissage نديرو هذا اللون هذا داكوغ. هنا نسيليكسيوني هادي نديرها بواحد اللون اخر حسب الكوفيسيون دو كوريلاسيون. مثلا ندير باغ اكزومبل هاد اللون هذا R X Y coefficient de corrélation. La même chose là نديرو نسيليكسيوني هاد لي دو سيلول نمشي لاكوي ندير l'alignement centré gras ونزيد في البوليس ندير 12 حيت كلشي درت لهم نفس داكشي. دابا كيفاش نكتبوا الكوفيسيون دو كوريلاسيون؟ نسيليكسيوني هاد لا سيلول كليكي ليها نمشي للفورمول نمشي لبلي دو فونكسيون نختار فونكسيون ستاتيستيك ونقلب على الكوفيسيون دو كوريلاسيون. ها هو كوفيسيون دو كوريلاسيون. الا بغيتي تحسبوا حتى الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون راه ممكن تحسبوه. ها هو تقدروا تحسبوا الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون الا بغيتو. كوفيسيون دو كوريلاسيون هنا وغنسيليكسيوني نفس الشيء. ها هو غنسيليكسيوني
هذا فهاد هنا الماتريس الاولى كنجي كنكليكي على هاد الماتريس الثانيه نسيليكسيوني هادي ديال اكس وكندير اوكي. ها هو خرج ليا 0.9 يعني هنا الكوريلاسيون اي فورت، لا كوريلاسيون اي تري فورت. دونك هذا بوغ تي دي رقم واحد. ان شاء الله راه نخدم معكم دي تي دي وفين نحاول نركز مزيان على هاد ستاتيستيك ديسكريبتيف، كيفاش تخدموا ستاتيستيك ديسكريبتيف بالاكسل. واخا كاينين دوطخ لوجيسيال كنخدموا ستاتيستيك ديسكريبتيف بحال اس بي اس اس اس، الاس بي اس اس، بحال الاي فيوز، بحال ار ستوديو. هادشي كلهم سو سون دي لوجيسيال اللي كنخدموا بهم ستاتيستيك ديسكريبتيف. دونك جيسبر انكم استفدتوا ان شاء الله. الى اللقاء في التي دي المقبل ان شاء الله. السلام عليكم.